عرض الصور. عف القليل قصائدي فجفاني، فكتبت من دمع العيون بياني، ورسمت بالآهات حلما عابثا، على الوضع مصر فذاك ما أبكاني. عف القليل قصائدي فجفاني، فكتبت من دمع العيون بياني، ورسمت بالآهات حلما عابثا، عن وضع مصر فذاك ما أبكاني. قد كنت بالأمس القريب مشردا بين السهاد وحرقة الأشجان، والحزن خيم في القلوب كأنه موج البحار علون بالشطآن. هي قصة الظلم البغيض أسوغها شعر يحاكي نشوة الألحان. هي قصة بدأت وتلك فصولها عهد من الإجحاف والطغيان. هي قصة بدأت وتلك فصولها عهد من الإجحاف والطغيان. كم جرعت تلك الشعوب مرارة بعد الركوع وذلة الخذلان. لم يرحموا أما بقتل وليدها، لم يرحموا أما بقتل وليدها، فالسم كان بمطعم السكان. أين الزراعة إن أردت نتاجها؟ أين الزراعة إن أردت نتاجها؟ فنتاجها الإيلام بالسرطان. فشل جرى في الكليتين وقد سرى نحو الشعوب كجذوة النيران. والأرض صارت بعد عز خصوبة تشكو البرار وقلة العمران. بيعت بلا عوض يضاهي حقها بعد الشراء بأبخس الأثمان. كانت مزادا للئام فهل ترى بعد الخريف أزاهر البستان. كانت مزادا للئام فهل ترى بعد الخريف أزاهر البستان. أين الصناعة يا دعاة بنائها؟ أين الصناعة يا دعاة بنائها؟ بيعت مصانعنا بلا كتمان، والشعب ما بين البطالة والخنا تلقاه مثل السامل السكران. كنا عبيدا للطغاة ومن يحب يلقى الهوان بقبضة السجان. هل كان ذنبي أن أردت لمصرنا عند النجوم مواقع السلطان؟ هل كان عيبا أن أكلل أمتي تاجا من الياقوت والعقيان؟ هل كان عيبا أن أكلل أمتي تاجا من الياقوت والعقيان؟ أين الشباب فقد جهرت بقتلهم؟ أين الشباب فقد جهرت بقتلهم عند الرشاد بطاعة الرحمن؟ لله كم رفعوا لواء شريعة سبقت على الأديان كالتيجان. لله كانوا في المساجد فتية تتلو الحديث ومحكم القرآن. سيرت أذناب النظام لسجنهم والجرم كان زيادة الإيمان. سيرت أذناب النظام لسجنهم والجرم كان زيادة الإيمان. بخزائن الأوطان عشت منعما والشعب سربل في نظر الحرمان. ملئت بطون جموعكم من مالنا، ملئت بطون جموعكم من مالنا، وأموت معدوما بلا أكفان. من بطش ظلمتكم أنرت مصابحي، من بطش ظلمتكم أنرت مصابحي، وصنعت للأجيال خير كيان. فاليوم تهدى للأنام حضارة تنعي الظلام بواحة الأوطان. وغدا سيبني المجد رغم ألوفكم جمع الشيوخ بصحبة الغلمان. قد سجل التاريخ قصة ظلمكم يا أيها الحكام في الأزمان. وجرى قضاء الله نعم قضاؤه، فالحكم حكم الواحد الديان. فاليوم مصر فقد أطل هلالها، وغدا بأمر الله في الجولان، وغدا بأمر الله في الجولان.